ادلال يا عالي وجف عدوك يحلم يطول. يما انا زرعتك وانا اسقي بماي العيون، انا زرعتك وانا اسقي بماي العيون. شرطي ما قدر. تعال اخوي الشرطي اجى طلعها يعني هاي ناس اي هاي تفجير كامل هواي عمي، ما حد يقول لك 15، يقول لك 20 كذابين. الله وكيلك كله كذب، الله وكيلك كله كذب. يعني عمي هذا الشرطي والله العظيم شريف، والله العظيم شريف، الله يرحمه برحمته الواسعة. الله وكيلك اشرف من ذول اهل البرلمان، الله وكيلك اشرف من ذول اهل البرلمان. انت قاعد بالبرلمان تداوم ساعة ب 12 الظهر، وهنا على الفقير ساعة ب 3:30 يجي 3:30 الصبح على مود 10,000 يا 15,000، روح بالزايد 20,000 يطلع له. هذا شنو ذنبه هذا هنا؟ هذا كرار شنو ذنبه؟ سيارته، شوف سيارته عمي، والله العظيم حيل خلي يقعدون ويسكتون عمي. الله وكيلك هذول مو من العراق، ما عندهم غيرة عراق. هذا الشرطي اشرف منهم، عنده غيرة عراق. الله وكيلك شارب من ماي الفرات، هم ما شاربين، كلهم كانوا خارج العراق. الله وكيلك محمد كفيلك كافي بعد، ملينا ملينا عالم هالفقراء. شوف هذا يجي مثل هذا، الله وكيلك هنا يجون جماعة يلقطون، ما عندهم لقمة خبز يلقطون بالعلاوي. اكو ناس شرفانات تعطيهم على مود ليه مديده، على مود غير شغله. وانتم ما عندكم غيره، لو عندكم غيره على شعبكم وجايين تحمون شعبكم، بس ما عندكم غيره والله العظيم، لا غيره ولا ابد، كل شيء ما عندهم. قاعدين هناك هسه هم قاعدين بالخضراء، راح يصير ساعة بالوحدة بالثنتين، كل من ركب له طيارة هذا راح للاردن، هذا راح لاربيل، هذا راح سافر، خلي يستحون. الله وكيلك لو احنا بمكانهم خليه يجون للعراق، والله لا يوفقهم، خلي يجوزون من عندنا عمي، خلي يرجعون وين ما كانوا، وخلي ياخذون الرواتب، وخلي ياخذون فلوس العراق كله، بس كي يوصلون للعراق، لان هاي هم الله وكيلك هم اللي قاعدين بالبرلمان، هم يسووا هاي القدرات، فلوس عندهم وشي يسوون، يضرب هذا الحزب، يضرب هذا الحزب، هذا الحزب يضرب هذا، شنو ذنبه؟ عمي شنو ذنب هالفقره هاي؟ والله العظيم خلي يجوزون من الشعب العراقي احسن لهم، خلي يروحون يطلعون من العراق، هنا صاحبين غيره، احنا نحمي العراق مثل ما حمينا السواتر، هنا نحمية. عيب جوزوا بعد، انتم هسه منو من عندكم؟ يا شريف ابن شريف من برلمان راح قاتل بالموصل، يا هو يلا يا هو منو منهم طلع للموصل راح قاتل، يا هو منهم ركب عمي مثل ما تركب طيارة تروح للاردن خليه يروح للموصل، اذا هو عنده غيره على العراق، بس ما عندهم غيره، الله وكيلك ما عندهم غيره. هاي شوفه، شوف هاي شنو ذنبه؟ هذا هو وابنه شنو ذنبه؟ ها يعني هذا ابو الباب هنا على مود 20,000 دينار ياخذ يوميا، يجي ساعة 3:30 يحل ساعة ب5 العصر، بال5 العصر على مود 20,000، شنو ذنبه؟ مكانه اصلا اختفى. هذا يبيع العلاليق وجقاير على هالكسب هذا. ها اكو من الناصريه الله وكيلك ينامون بالشارع على مود لا يعطي 1000 دينار ما ينام بالفندق. ينامون هنا والله العظيم جوزوا لك عمي، والله العظيم جوزوا، وطلعوا من العراق، الله لا يوفقكم ودمرتوا للعراق، والله العظيم دمرتوا للعراق. ولك هديت حيلي، ولك هديت يا الولد يا الأمة الإسلامية بهذا المصاب الجلل بمناسبة استشهاد بضعة الرسول فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، العالمة المتعلمة النجيبة الطاهرة التقية النقية المنقاة. هذا طبعا ليس آخر مصاب وليس أول مصاب، بل مصاب في قلوبنا كلنا عراقيون وأخوة من دين واحد ومن مذهب واحد، لكن نقول هذه الأصابع التي قامت بالتفجير هي أصابع بعثية. الذين دمروا الخدمات في داخل مدينة الصدر هم أصابع بعثية. والحكومة؟ الحكومة تتفرج على ما يحصل في الساحة. الحكومة ليس لها أي دور، لا استخبارات موجودة، لا مخابرات، لا قيادة عمليات بغداد، لا تفتيش، لا الخلية تسمى خلية الأزمة، لا، كلها عبارة عن حكومة شكلية. نقول للحكومة اليوم الحكومة اليوم اذا ما تقدرون ما بيها عيب، والله ما بيها عيب، والله رحاب الصدر. رئاسة الوزراء ما تقدرون للحشد الشعبي. خلي يستلمونها غيركم. من يستلم؟ يستلمها رجل قوي. اي من يعني؟ احنا نريد رجل قوي عادل، نريد قوي عادل، لا مجاملات عنده ولا مساومات ولا عليك بالتيوده. نطالب بنظام عسكري، نظام عسكري. احنا عندنا الديمقراطية بنينا من عندها. الديمقراطية تنمو في المجتمعات الغربيه. مو لنا الديمقراطيه، مو لنا، الله وكيلك مو اما لنا. الانتخابات هاي اللي جابوا الناس قشمروها. يعني برايك تفجير هذا سياسي؟ تفجير سياسي امتياز درجه اولى. احزاب هذا. هو بعثي. سياسه. على مود موضوع التسويق، اي تسويق. بعثية، هم هسه قاعدين هناك كلهم بعثية. نعم، هي احكي لي عن الحكومة. إي. انت احكي لي على جماعتنا، على ربيعتنا الشيعة. ربيعتنا قاعدين يتفرجون. الله يساعدك. وعندهم ضعف بالقيادة وضعف بالقرار وضعف بكل شيء. يعني تفجيرات سياسية هاي؟ سياسية بامتياز. شلون؟ والا شنو معنى تركزون على منطقة الرصافه؟ ليش؟ ليش الرصافه فقط؟ يا طبنا داعش. كمثال يعني ليش؟ اذا موجود داعش. يا طبنا. داعش موجود هنا، موجود في بغداد وخلايا ناعمه، لا تخليني احكي، داعش موجود، خلايا ناعمة موجوده. الحكومة ما لها القبض عليهم، كلهم يسرحون ويمرحون مساومين ومسقين امورهم من السيطرات، دخول وخروج وغيره، ويسرحون ويمرحون بالساحه. خدمات دمروها، هنا تحتيه دمروها. وشكرا. يدفع الفقراء والكسبه، هاي الدماء البريئة اللي الشهداء، الناس الكسبه اللي جاي تعيش عوائلها، الفقراء اللي تعبانين، يعني اتعب الناس يدفعون خلافات السياسيين وخيانة السيطرات الخارجية والداخليه، يعني رفعوا 26 سيطره، وشنو النتيجه؟ اللي جابوا كاميرات كلفت ملايين وكل خير ما بيها، ما سوت شيء البلد. فاحنا نطالب بالحشد الشعبي، الناس الوطنيين شرفها من الحشد الشعبي، لان هم اثبتوا الحان ثبتوا وطنيتهم بحمايه العراق، نطالب. وفصول يما يلي معدل، يلي معدل، تنام بقبرك شلون؟ يلي معدل تنام بقبرك شلون؟ والله فراشك ما يطوي.